ازيكم يا حلوين؟ يلا بينا بقى النهارده كده جايبين شويه حاجات عشان خاطر العيد. وطبعا انتوا عارفين العيد يعني شويه حاجات كده تدلعي نفسك وتفرحي نفسك انتي وبنوتك. يلا بينا نشوف جبنا ايه. اول حاجه طبعا رحنا محل فاتيكات وانتوا شفتوا معايا، وبناء على طلباتكم قلت اصور معاكم الحاجه اللي انا جبتها. جبت حاجات من الصيدليه وجبت حاجات من فاتيكات. تمام كده تمام. اول حاجه جبتها هو التوك دي، لان التوك دي مكة بتعوزها كتير جدا وبتضيع، معرفش بتضيع في ايه، هي والدبابيس. تصدقي نسينا نشتري دبابيس. آه التوك دي سعر الكيس 10 جنيه، حلو جدا والخامة بتاعته كويس وفي كمية كبيرة، بس برضو بتخلص. في السادة وفي اللي هو فيه تقليمة ديت حلو قوي، وحجمها حلو بالنسبة لمكة بنتي. جبت كمان بعد كده التوكه ديت ليا. خلينا في التوك الاول. ماما. جبت التوكه ديت. ماما. نعم. عايزه تلبسيها؟ انت هتلبسيها عادي. اللي هي التوكه المشبك دي. بصوا حلوه قوي، انا بحب التوك دي قوي. بس مش بحب الكبيره لان انا شعري صغير. تمام كده. دي سعرها كام بقى؟ دي سعرها 15 جنيه. دي سعرها 15 جنيه. الخامه بتاعتها والبلاستيك بتاعها حلو قوي. البلاستيك اللي هو القوي ده، عارفين اللي هو قوي وناعم يعني. عارف الخامه بتاعتها كويسه بصراحه، هي شكلها باين اصلا. جبت بعد كده التوكه ديت. التوكه دي 2 مع بعض. دي توكه طوق ومعاها توكه اللي هي الاستيك دي اهي. انا هبعد الكاميرا شويه. بصوا دي توكه توك اهي، ومعاها التوكه الاستيك دي. دول الاتنين مع بعض بيبقوا نفس اللون، وطبعا في الوان كتير جدا في المحل. هي من اختارت اللون دوت عاجبها يعني. الاتنين مع بعض عاملين 15 جنيه. مكة بقى جبت لها التوكه الحلوه القمر دي، وشطانه في التوكه بتاعت منى، عماله تتخانق معاها ومصممه تاخدها. التوكه الحلوه دي جبتها المكة. هي مش بلاستيك، هي يعتبر من جوه بلاستيك، لكن من هنا كده عليها طبقه زي قماش يعني، بس ناعم قوي زي اللي هنا كده. دي كمان بصي حلوه قوي. وشكلها حلو، عليها كيوته كده جميله صغنونه. دي سعرها 12 ونص اهي، وجبتها لونها ابيض عشان تليق على معظم الحاجات اللي عندها. جبنا بقى التوك اللي ما نقدرش نستغنى عنها. انا التوك دي بحبها قوي، بس اهم حاجه يكون الاستيك اللي جوه بيتمط. في استيك كده تلاقيه استيك رخم مش عايز يتحرك، فدي الاستيك بتاعها كويس. جبت 2، الواحده عامله 5 جنيه. دي شكل ودي شكل اهي، رسمه يعني، واحده وارد وواحده اشكال هندسيه كده. 5 جنيه. جبت كمان خلة الأسنان، وطبعا دي عاملة 10 جنيه العلبة دي. الودانة اللي هي بتاعت الودان دي عاملة 7 ونص اهي. اللي هي القلب، بس أنا بحب اللي أنا أجيبها الخشب مش البلاستيك. البلاستيك بحسها اللي هي مش حلوة خالص، الخشب أحلى. جبت كمان هنا بقى ازاز المنوكير ديت. دول الاتنين دول اللي احنا جبناهم. دي لونها تحسيه اللي هو بيج بس فاتح قوي، ودي احمر فيه لميع كده. بصي حلوه قوي جميله كده، والحجم بتاعها كبير غير اللي احنا كنا جايبينهم العيد اللي فات. اللي احنا جبناهم العيد اللي فات لو انتوا فاكرينها خلصوا. دي انا مش عارفه هي تقريبا ل 17 ونص ل 20 جنيه. تمام، بس تقريبا 17 ونص الواحده. جبت كمان ندخل بقى على كسم الروج ونشوف بقى قصته ايه. اول حاجه انا جبت المنه لوحديها والمكه لوحديها. انت جايبه للبنت الصغيره الروج يابا. بصوا مكه بتحبه جدا، فانا حاولت على قد ما اقدر ان انا اجيب حاجه ممكن تبقى مش باينه، يعني اللون اللي هو الروز الهادي قوي، او البنك اللي هو الهادي طبعا قوي. فجبت لها هو الصغير دوت كده اهو. دي كده بتبقى شفافة اصلا، ومع الوقت بتلاقيها ايه لمعت كده الشفايف حاجة بسيطة. دي عاملة 15 جنيه. طبعا انتوا عارفين البنات اصلا بتشبط في اي حاجة، يعني عندك مكة بتشبط في حاجة منا، ومنا تقعد تتخانق معايا بسبب مكة، فانا قلت اريح دماغي يعني. فجبنا الصغيرة دي المكة حلوة كده جميلة. هلاقي ناس تقولي طب ما تجيبي لها زبدة كاكاو، ما انا بجيب لها زبدة كاكاو بس برضو بتستخدم بتاع منا. وجبت بقى دوت لمنى. طبعا دوت بيكون لونه بينك خالص، هو يعتبر ملمع شفايف زي ده كده بالظبط. ده عامل 37 ونص، ودي عامله 15 جنيه. طبعا عايزه اقول لكم الالوان بتاعته بتبقى حلوه قوي وما بتبانش.
هو يدوب بس الشفايف بتحس اللي هي فيها بس ايه، بتدي اضاءه مش اكتر. جبت لنفسي بقى ده روج لونه احمر، بس بصراحه حلو قوي. انا كنت جايباه في المحل على اساس اللي هو روج سايل. هو في الاول بيكون سايل، بعد كده مع الهواء بينشف وبيتحول لروج مط. تمام. يعني انا لما حطيته على ايديا الدرجه عجبتني على اساس اللي هو سايل. فطبعا عبال ما اتفرجت على بقيه الحاجه في المحل واشترينا وخرجنا، ببص على ايديا لقيته نشف اتحول لمط. فبصراحة أول مرة أستعمل روج يديني النتيجة ديت. ده كده سعره 30 جنيه واللون بتاعه حلو قوي بصراحة. جبت كونسيلر، والكونسيلر دوت عامل 37 جنيه، والدرجة اللي هي ولا الفاتحة قوي ولا الغامقة قوي، لا مش هجرب يا مكة. ده عامل 37 جنيه. أول مرة استعمل النوع دوت، بس لما حطيته على ايديا ما غيرش يعني، كويس. الحاجات دي كلها من فاتيكات، واكيد انتوا شفتوا. جبنا الحنه بقى ديت، كل سنه وانتم طيبين عشان العيد. طبعا دي حنه بتتشال عادي بالميه ومن غير ميه حتى، مع تكرار الغسيل الايد تلاقيها اتشالت عاديه. دي عباره عن باكت كده اهي، فيها رسومات، رسمه 2 3 4 5 رسومات، ومن الظهر التاني برضو فيه رسومات. يعني اجمالي الرسومات كلها 10 رسومات. تمام كده. دي عاملة 20 جنيه، عاملة 20 جنيه. طبعا في رسومات غير كده خالص، بس احنا حاولنا اللي احنا ندور على رسومات تكون هادية كده وشكلها حلو. ده اللون بتاعها، او ده الحنة بتاعتها اللي هي ايه، ما ينفعش تجيبيها غير لما تجيبي دي معاها. دي بصراحة انا مش عارفة سعرها كام، تقريبا ل15 ل20، وممكن تبقى 12 ونص برضو. يعني انا مش فاكرة اوي بصراحة، لاني مش مكتوبة عليها السعر. هي عبارة عن سن مدبب من هنا كده، تضغطي عليه وتعملي. هنعملها مع بعض، ايه رأيكم نعملها مع بعض ان شاء الله؟ حاضر يا مك. بصوا بقى، ده مش من عندي فاتيكات، لكن ام زياد بصراحه ربنا يبارك لها شكرت لي فيه كتير. وقالت لي هاتيه المكه، فانا بصراحه سمعت كلامها وجبته من يومين، بس انا حاولت ان انا اصوره برده معاكم في التصوير يعني. حتى من مكه كمان استخدمته، عايزه اقول لكم اللي هو حلو جدا، ريحته حلوه قوي. بندولين. في منه الشامبو، وفي منه الزيت، وفي منه كمان بلسم حاجه زي كده، بس انا جبت الكريم. بصوا هي استعملته مرتين بصراحه حلو قوي، مخلي الشعريه طريه كده وناعمه معاكي. ولا ريحته بقى هي اللي حكايه بصراحه. ده جبته من الصيدليه، ده عامل 69 جنيه العلبه دي. يعني لو انت عندك بنوته صغيره تحاولي تدوري لها على النوع اللي يليق على شعرها. دوت للشعر الجاف والمتقصف. تمام. في بقى اللي بيطول الشعر، وفي اللي بينعمه، في انواع كتير قوي. في بقى كميه زيوت رهيبه. بصي كده، انا لما قريت العلبه وشفت كميه الزيوت اللي عليها بعد ما جات لي، يعني انا خدت كلامها ثقه وجبته. لما جات لي بقى وانا قريت الزيوت اللي عليها دي كلها، بصراحه انا اعجبت بالمنتج، ولما استخدمته اعجبت بيه اكتر. يعني مش خساره فيه 70 جنيه. وطبعا لما بيكون فرد واحد بيستخدم الحاجه بتقعد فتره اطول. يعني انا قلت ليوسف ما تجيش جنبه، شعره حلو وهو مش محتاج يعني يحط كريم زي البنات، فاهمين قصدي؟ ومنى جايبه لها حاجه لوحديها برضو. فالحاجه لما بيبقى شخص واحد بيستعملها بتقعد فتره طويله، مش مشكله بقى هي بكام. جبت المنة بديل الزيت. ثواني اشوف لكم بقى ده سعره كام، عشان ايه انا مش عارفه سعره كام. بسم الله. حطيتي اللايك بتاعك، حطي بقى اللايك بتاعك كده عقبال ما ادورلك على الفاتوره واشوف لك سعر بديل الزيت دوت كام. اهي الفاتوره، الحمد لله. بسم الله. بديل الزيت ب76 و90 قرش، 76 جنيه و90 قرش. حلو قوي، بس بيليق على شعر وعلى شعر. يعني هو عاجبها وبتحبه على شعرها، فما بتحبش ولا الزيوت ولا الكريم، فانت ممكن تجربيه لو عجبك يبقى اوكي. جبت بقى كمان ريكسونا، بس اول مره اجيب ريكسونا بالريحه دي.
يعني ده ريحة النعناع والصبار ولا ده ريحة ايه؟ انا عمالة ابحث عليها، مش جاية معايا خالص الريحة. المهم هي ريحتها حلوة مش وحشة. الركسونا ودف من احسن مزيل العرق، اللي هو انا مش بحب المزيل العرق اللي هو الكورة، مش بحبها، بحب اللي هي دي سعرها 69 جنيه و90 قرش، يعني يعتبر 60 جنيه. ريحتها حلوة قوي منعشة زي كده مبخ. الله الله بجد الله. حلوة جدا، ريحتها كويسة. بس دف احلى، يعني خلينا متفقين، دف للناس اللي هي بتعرق زيادة عن اللزوم، لكن لو العرق عندك عادي طبيعي يعني، فدي حلوة هتديكي انتعاش النظافة كده، عارفين الانتعاش ده؟ هي دي هتدولك. وسعرها حلو. جبنا كمان من عندي فتكات المسكرة دي مسكرة رموش العنكبوت اهي، مش عارفة تشوفوها ولا لا. مسكرة رموش العنكبوت، اول مرة اشوف مسكرة رموش العنكبوت ديت، يعني عمالين يخترعوا حاجات فظيعة، ولا شكل العلبة ولا تغليفها. دي كده شكل المسكرة، اول مرة نجيبها بصراحة الشكل دوت، او الماركة دي. هي بلاستيك مش فحم، ما بحبش المسكرة الفحم لاني بتهبب، بحب المسكرة البلاستيك لاني انا ايديا بتنكش كتير، فعلى طول ايديا عشان كده مش بحب احط ميك اب كتير، يعني على طول ايديا بتلعب في عينيا، فلو فحم بقى يعني ايه ربنا يستر. البلاستيك هي احسن حاجة. دي سعرها كام؟ دي سعرها 70 جنيه المسكرة دي. تمام. جبت كريم فيناند لافري، وطبعا انا بحبه جدا، بس بقى ايه، في ناس بيطلع لها حبوب، فعلى حسب بقى انت بتحبي ايه. بحبه هو، وبحب بنسينول، بحس ان هو بيفتح البشره، بيرطبها. بنسينول جميل لا يعلى عليه، يعني لو حطيت مقارنه بين فيناند لافري للبنسينول، انا هختار بنسينول بصراحه، يعني عشان نبقى متفقين. استنى اشوف لك دوت سعره كام. ده سعره 17 جنيه، 17 جنيه وربع. هل العبوه كبيره بقى ولا صغيره؟ العبوه حلوه بسم الله ما شاء الله، يعني ولا كبيره ولا صغيره، بس في اكبر من دي عامله 17 جنيه. جبنا الفرشه ديت، بص كده، دي فرشه كده، فرشه عاديه، فرشه شعر عاديه خالص. دي عامله 20 جنيه اهي. في اسعار اكتر من كده وفي اسعار اقل من كده، انا حاولت اشوف الحاجه الوسط واجيبها. دي 20 جنيه. جبت كمان اسيتول عشان خاطر المونوكير وكده، دي تقريبا عامله 7 جنيه او 5 جنيه مش فاكره، يعني ولا هتقل عن 5 ولا هتزيد عن 7. جبت كمان الشفرات دي، والشفرات دي حلوه قوي للناس اللي تسالني انت بتستخدميها في ايه. انا بستخدمها لوشي بصراحه، وشي وحواجبي بصراحه حلوه جدا. لما كنت الاول ما بستخدمهاش كنت بضطر ان انا اروح الكوافير، لكن بصراحه من ساعه ما انا استخدمتها واتعلمت عليها وبقيت اعرف امسكها كويس واعدل كده منها في مسكه الايد، بصراحه ممتازه جدا. لو اتعودتي عليها هتلاقيها ما تقدريش تستغني عنها خالص. دي سعرها 15 جنيه التلاتة مع بعض شفرات. في اسعار اعلى من كده، بس هي دي اللي انا لقيتها موجوده عندي فاتيكات. جبت كمان المشاط دي. المشط ده اسمه مشط بوانطه. لما كنت في المدرسه كانت المدرسين ما بيشتغلوش غير بالمشط ده، تمام كده، فمن ساعتها بقى وانا بحب المشط ده. ده المشط اللي هو بتاع الكوافير، اصلا بيبقى اسمه مشط بوانطه لان الكوافير طول الوقت بيستخدم الجزء ده، الجزء اللي تحت دوت، ده اهم من المشط ذات نفسه. ده بيقسم بيه الشعر وبيقص بيها، يعني لو عايزه تقصي قصه بيقسم بيها، عايزه تدرجي الشعر بيدرج بيها، لو بتعملي شعرك بكر زي البكر بتاع زمان برضو بتقسمي بيه، لو بتعملي صبغه اللي هي هايلايت برضو بتطلعي بيه الخصل بتاعه الشعر. فاهم من المشط كله هو الجزء اللي تحت ده، اسمه مشط بوانطه. الاتنين مع بعض دول عاملين 10 جنيه.
لازم كان معايا في شنطة المدرسة يكون مشت زي دوت كده، علشان خاطر المدرسة كل يوم بتمر على في الحصة العملي يعني تمر على الأدوات. انت جايبة الأدوات اللي هي قالت عليها ولا لا؟ قصافة الجلد والمشط والمبرد والبكر والبنس وحاجات كتيرة قوي من الحاجات اللي ليها علاقة بالتجميل يعني. فالاتنين دول مع بعض عاملين 10 جنيه بس. الخامة بتاعتهم حلوة، مش بلاستيك. انا حاساها اللي هي تحسيها اللي هي اكليريك، مش البلاستيك اللي هو ممكن يتني معاكي، لا ده بلاستيك مقوى. جبت كمان بقى علشان خاطر الحاجتين بقى الصبغه دول هقولك عليهم دلوقتي. جبت الفرشه اللي هي بتاعه الصبغه اهي، دي سعرها 5 جنيه اهي كده، تصبغي بيها على طول. دي طبعا احلى من فرشه الاسنان، يعني لو انت بتفكري تصبغي شعرك لازم تكون موجوده عندك، لان هتوزع الصبغه كويس وهتطول الارضيه بتاعه الصبغه. فرشه الاسنان هتاخدي كميه كبيره من الصبغه وهتهدري منها وهتخش جوه السنون بتاعه الاسنان، فاهمين قصدي؟ فلو بتصبغي لازم يكون عندك واحده زي دي، وطبعا سعرها مش غالي قوي، دي سعرها 5 جنيه. وبعد ما تخلصي مستحب ان انت تغسليها كويس وتسيبيها تنشف، ما ينفعش تبيتي فيها الصبغه. تعالي بقى نبص كده على الصبغه ونشوف اخبارها ايه. اول حاجه عشان خاطر تصبغي شعرك، عشان عارفه ان في ناس كتير قوي هتسالني انا عايزه اصبغ شعري هبه ومش بعرف. خلينا متفقين علشان خاطر تصبغي شعرك ويديكي لون انت عايزاه لازم تشقري شعرك الاول. مفيش صبغه هتديكي اللون اللي انت عايزاه او اللون اللي مرسوم على العلبه من بره وهو شعرك لونه اسود. دي حطيها كده قاعده في حياتك، شعرك اسود مستحيل تديكي اللون اللي بره ده. طيب ده حلها ايه وهنعمله ازاي؟ اولا لو شعرك لونه اسود هتديكي الدرجه دي، هو بيبقى حاطط لك اصلا لو شعرك اسود هتديكي الدرجه دي، ومستحيل تطلعي الدرجه ديت زي ما هو حاططها لك كده. طيب لو شعري لونه نحاسي شويه زي اللون ده كده هيديني الدرجه دي؟ ايوه هيديكي الدرجه دي. طب انا لو فتحت شعري واصلا شعري لونه اللون ده، اللون اللي هو العسلي، اللون الابيض، اللون الاصفر، هيديني الدرجه ديت؟ هيديك الدرجه دي واحلى منها كمان. فعلشان كده بقولك لازم علشان خاطر تصبغي شعرك وتجيبي اي نوع صبغه موجود في الصيدليه لازم تشقري شعرك. لو شعرك لونه ابيض هتصبغي عادي وهيديك الدرجه اللي انت عايزاها والدرجه اللي هي مرسومه على العلبه. اولا الدرجه اللي هي على العلبه دي بني محمر، واللون البني المحمر اللي هو بيكون لونه البتنجاني الغامق شويه، عارفين اللي هو اللون البتنجاني شويه دوت، هو دوت البني المحمر. في احمر دم غزال، في احمر، الوان كتير جدا. تمام، ده كده اللون اللي هو البني المحمر. دي الدرجه بتاعتها 3.6. دي سعرها كان بكام؟ ب100 ولا بكام؟ ب100 جنيه تقريبا. انا جايباها من الصيدليه اللي جنب البيت عندي ب100، بس لما رحت فاتيكات لقيتها بتتباع هناك ب60 ب73 وفي ب80، بس ما لقيتش الدرجه دي، يعني ما لقيتش الدرجه دي، في درجات كتير جدا. طب دي اول حاجه احنا خلصنا منها، اللي احنا علشان خاطر نصبغ شعرنا لازم شعرنا يكون متفتح، درجته فاتحه، لون اصفر او لون ابيض، او احنا نفتحه عشان يدينا الدرجه اللي احنا محتاجينها دي. لانك انت لو حطيتيها زي ما هي كده مش هتديكي اي حاجه، هتديكي لون عادي وهو مبلول هتشوفيه اسود، اول ما ينشف هتشوفيه مدي لون بسيط قوي. طيب انا دلوقتي هبه جبت الصبغه، اجي اعمل ايه طيب علشان خاطر تديني النتيجه الكويسه؟ بس يا موجه شقري شعرك. اشقر شعري؟ انا اول مره اعرف الكلام ده. يعني ايه اشقر شعري؟ يعني تخليه لونه اصفر، تخليه لونه كده فاتح قوي. طب اشقره ازاي؟ هتشقريه ببودره الاكسجين، بودره تفتيح واكسجين، بس اهم حاجه الاكسجين يكون اكسجين كريمي، علشان خاطر الاكسجين الميه ده بيكون مش حلو خالص وممكن لا قدر الله يعمل مشكله في فروه الراس والشعر. تمام. العلبه دي على بعضيها كده بتتباع على بعضيها، وطبعا ما تستخدمهاش كلها مره واحده، دي سعرها 20 جنيه، بيكون جواها علبتين او كيس وعلبه. الكيس اللي جواه بودره التفتيح هتاخدي منه لو شعرك طويل كده مثلا ممكن نقول لحد بعد قفاكي كده بشويه، هتاخدي منه معلقتين حلوين قوي، ما تكتريش. لو نص ظهرك ممكن تاخدي نص الكيس.
لكن لو اقل من كده ما تاخديش غير هي معلقه واحده، عشان خاطر بس المفعول بيبقى سريع قوي واللون بيبقى اصفر كده. عارفه اللي هي تشوفي حد تقوله انت ضارب اكسجين، هو كده ضارب اكسجين. فالكيس ده معاه اكسجين كريمي. اكسجين كريمي دوت بيكون 30 ما يعادل 30 اسمها ايه دي، التقل بتاعه يعني 30. بس الحاجات دي انتوا مش هتفهموها، اللي هو ال30 وال9 وال15 بتبقى في الازاز الكبيره اللي بتبقى في المحل، زي ازازه الميه الكبيره بتبقى في محل الكوافيرات. فانا طبعا عشان خاطر دارسه الحاجات دي فانا فاهماها. وبيجي معاها بقى طبعا جوه الكيس بيجي معاها 2 جوانتي، علشان خاطر برضو ايديكي ما تبص، لان بعد ما بتخلصي الاتنين دول بتلاقي المسام بتاع الجلد بتاع الايد ابيض، يعني بتحسي كده، عارفه اللي هو ايه، تحسي ان الجلد اتحرق بمعنى اصح. فلازم تلبسي جوانتي. سعر العبوه دي كده على بعضيها 20 جنيه. هتعملي الاتنين دول شعرك يفتح ينشف، ما عندكيش استشوار تنشفي بيه، يبقى تسيبيه لحد تاني يوم وتلبسي كيس او تلبسي طرحه، عشان شكلك هيبقى مش لطيف قوي يعني مع بودره الاكسجين ديت. وهتلبسي طرحه تاني يوم بقى هتلاقي الشعر بتاعك نشف، تقدري تستخدمي بقى الصبغه على طول. الصبغه بقى حطي اللون اللي يريحك، عايزاه بقى ايه اصفر كناري هيديكي اصفر كناري، عايزه احمر دم الغزال هيديكي احمر دم الغزال. اللون اللي انت عايزاه هتاخديه بعد ما تعملي بودره التفتيح دي. بس كده. طبعا عايزه اقول لكم كمان بالنسبه للحنه، عشان هلاقي ناس كتير قوي برضو تسالني بالنسبه للحنه. طب انا يا هبه بستعمل حنه، ينفع استعمل صبغه؟ لا ما ينفعش. خلاص كده، خلاص كده يعني خلاص افقد الامل، مش هحط على شعري صبغه تاني. لا، لمده 6 شهور لحد ما الشعرايه الاولانيه تبدا اللي هي تنزل تحت خالص ويطلع ينبت شعر جديد مكانها. في خلال ال6 شهور الشعر بيتغير، فتقدري اللي انت تستخدمي الصبغه عادي. بس ما ينفعش اكون عامله حنه بعديها ب10 ايام او بعديها بشهر بعديها ب3 شهور اعمل صبغه، مش هيلقط معاكي. طب بالنسبه للحنه، طب هي الحنه بتلقط؟ الحنه ما بتلقطش غير مع الشعر اللي لونه ابيض، عشان نبقى متفقين. يعني مامتك شعرها لونه ابيض هتجيبي لها مثلا على حسب طول شعرها الكيس ده بيعمل شعر قصير جدا، يعني بيعمل شعر الجلسون كده زي شعر الراجل، فانت ممكن تجيبي كميه منه. طبعا في انواع كتير قوي من الحنه، في الحنه البلدي اللي هي بتبقى موجوده عند العطار، بس دي بقى بتقعد على الشعر كتير، بتقعد حوالي 3 ساعات، ولازم تقعدي في الشمس، ولازم تحطي لها دم الغزال او تنقعيها او تعجنيها بشاي وحاجات كتيره قوي. فانا شايفه الاكياس ديت اي نعم غاليه شويه، بس بتديكي المفعول بتاع التانية، بس المده بتاعه الوقت هتبقى قليله، يعني دي نص ساعه وتديكي المفعول، بس برضو ما بتلقطش على الشعر الاسود. عايزه اقول لكم ان الموبايل خلاص هيفصل. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم بالف خير. معلومات مهمه جدا حبيت ان انا افيدكم بيها. لو انتم حابين تسالوا عن اي حاجه انا تحت امركم، فبحاول على قد ما اقدر ان انا والله ارد على الكومنتات، حقكم عليا على عدم الرد، لكن ان شاء الله هكون متواجده معاكم الفتره اللي جايه بحماس اكتر وقوه اكتر. فربنا يدوم المحبه اللي بينا، امين يا رب العالمين. وطبعا هعمل الحنه او هعمل الصبغه واوريكم بتتقلب ازاي. عايزه اقولك اللي هي جاي معاها من جوه حاجات كتير، مش حاجه واحده، يعني جاي معاها الكريم بتاعها اللي هيتعمل بيها، جاي معاها المعجون، هي دي الصبغه تمام، وده المعجون الكريم اللي هيتقلب فيه. جاي كمان معاها بلسم، كيس بلسم عشان تغسلي شعرك بيه وتحصلي على نتيجه طريه جدا بعد ما تخلصي. جاي معاها كمان كيس اللي هي الجوانتيات. وطبعا في بقى هنا التفاصيل اكتر ازاي تعمليها والخطوات والحاجات ديت. وبالنسبه للحنه ممكن تعجنيها بميه زي ما هي مكتوب عليها، ممكن تعمليها كمان بزبادي، ممكن تعمليها بشاي، ممكن تحطي كمان زيت الزيتون. يعني بصي الحنه ليها حاجات كتيره جدا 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 جدا. فكل سنه وانتم طيبين. انا هنزل لكم الفيديو دوت بكره الصبح، يمكن ملوش علاقه بالروتين، لكن حبيت ان انا اتكلم معاكم اكتر ونتكلم مع بعض اكتر واكتر. بحبكم في الله، السلام عليكم.